سيدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. des appartements ب l'ascenseur فواحد l'immeuble R+3، بواحد la finition على حقه وطريقه، بشروط دعم الساكن، موقع استراتيجي بامتياز. رقم المقاول نخليوه ان شاء الله في la vidéo. استفسار اكثر على هاد الشقق اولا الزيارة ديالهم في عين المكان. اول معلومة نبغيو نعطيو على هاد الشقق هو موقع التواجد ديالهم استراتيجي ب la zone ديال دار بوعزة الغنية على التعريف، même pas واحد 15 دقيقة لمدينة الدار البيضاء. بالضبط موقع تواجد ديال هاد الشقق ب la zone ديال دار بوعزة حدا كارفور وعلى الشارع الرئيسي ديال طريق ازمور. l'ascenseur كاين بطبيعة الحال. جمالية الشقة كنكتشفوها من l'entrée ديال l'appartement اللي تيجينا porte blindée بهاد la gamme على بركة الله، وحنا داخلين appartement كاملة ب l'habillage وبالشاي. وحنا داخلين اول حاجة كنلقاوها على اليسار ديالنا هو الصالون، ارضية مخدومة كاملة بزليج ديال l'espace 120 على 60، صباغه ديال العنبره، كبس مخدوم فوق plafond simple كامل ب LED وب les spots، زاج fumé في aluminium confort باش يخدم هذا المقاول دائما. شقق اطلالة على واحد zone villa قرب من الشاطئ ديال دار بوعزه، وكنهضروا على المركز ديال دار بوعزه. كارفور repère اللي غني على التعريف. كيف ما قلنا راه جاو مباشرة على الشارع الرئيسي ديال طريق ازمور. غادي نشوفوا ان شاء الله حتى المحيط الخارجي ديال هاد الشقق من البالكون اللي كاين في la chambre parentale. كيف ما شفنا وحنا داخلين اول حاجة لقينا على اليسار ديالنا هو الصالون، وحنا داخلين على اليمين كنلقاو هاد l'habillage في ال hall اللي كامل مخدوم ب l'habillage. اول pièce كنلقاوها على l'entrée على اليمين ديالنا هو الحمام، حمام رئيسي بزليج حتى هو 120 على 60 ديال l'espace و pâte blanche. faux plafond ديال الحمام تيجينا حتى هو ب LED، chambre حتى هي حتى ال faux plafond ديال القبص. عندنا sanitaire la marque ديال اوديسي في هاد la salle de bain، وعندنا meuble المراية ديالو. روائع شقق دار بوعزه. مساحات متوفرة 68 69 72 80 و 84 متر. بالنسبة للاثمنه كتبدا من 64 مليون بالدعم. للاستفسار اكثر على les prix، موقع تواجد هاد الشقق، négociation في le prix، رقم المقاول كاين في la vidéo. حدا الحمام كنلقاو اول غرفة نكتشفوها في هاد l'appartement ديال اليوم اللي هي غرفة ديال الوليدات، كتجينا بهاد l'espace كاملة، غرفة اللي واخده الحق ديالها من المساحة ديال الشقة. bien sûr الشقق كلهم عندهم الحق ديالهم في السطح، كل appartement titre ديالها déjà les claquements ديال les titres خارج. l'entrée ديال l'immeuble مخدومة كاملة ب l'habillage وبواحد لمسه من المقاول لا حقه وطريقه اللي كل مرة كيعطينا لمسه جديدة في الشقق عنده. جمالية المطبخ اللي من l'accès لواحد la cour صغير، cuisine مخدومة حتى ال faux plafond ديال القفص، تريو في l'équipement ديالها من طبيعة الحال. عندنا فيه la plaque la hotte وال four، Silestone في اللون الابيض عوض الرخام. عندنا هاد l'évier castré مع ال multijour في Silestone. روعة الشقق منطقة دار بوعزة. الغرفة الثانية اللي هي la chambre parentale، عندنا فيها dressing، وعندنا فيها هاد البالكون passement ديال الزاج على شارع طريق ازمور و zone villa en face. قبل من الختام ديال هذا الفيديو كنشكركم جزيل الشكر على المشاهدة، كنتمنوا من الله ان هذا العرض يكون كان في مستوى ونال الاعجاب ديال الجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.